On va commencer par ce rapport, le Haut Commissariat des droits de l'homme avec une déclaration très forte. شفناها يعني سلا يزد اشد دينا فينا عن نزرفون بومداني لا qui قال il faut il exhorte il exige il appelle les autorités algériennes quand même cette déclaration politiquement sont très fortes. D'abord Hachimi Toura ou qu'est-ce que vous en pensez de cette déclaration تاعك؟ Hachimi Toura parce qu'on est le mois de mars et شهر مارس هو يعني le mois où la commission des droits de l'homme se réunit, la commission de l'ONU se réunit à Genève. Pendant un an, ils font des rapports, il y a les commissions font des rapports, des rapporteurs, ils déroulent les rapports, les ONG déroulent les rapports, les ligues des droits de l'homme nationales, les avocats, chaque pays présente, et les États aussi présentent leurs rapports sur la situation des droits de l'homme. Il se fait que, la session des droits de l'homme اللي جات في Genève, à la commission des droits de l'homme de l'ONU à Genève, il y a eu des rapports كانوا هناك تقارير حول وضعية حقوق الإنسان من المحامين من الرابطة الجزائرية من المنظمات الحقوقية الجزائرية ومناضلين، وكذلك الدولة الجزائرية تقدم عبر سفير الجزائر في جنيف أو سفير الجزائر لدى المنظمة الأممية في جنيف تقدم تقرير الدولة الجزائرية حول وضعية حقوق الإنسان. ولكن المراقبين والعاملين في هذه الجمعية أو في منظمة حقوق الإنسان تابعة لمنظمة الأمم المتحدة يعني رأوا أنه هناك اختراقات أو خروقات كبيرة لحقوق الإنسان في الجزائر، ومنها التعذيب، والتعذيب في مراكز أمنية أو في تكنات عسكرية، وهذا وخاصة وكذلك سجن الناس لأنهم عندهم أفكار وآراء مختلفة عن النظام، أو سجن الناس عبر تدوينات أو إثر تدوينات عبر الفيسبوك أو وسائل التواصل الاجتماعي، وهذا ما لا يقبله العالم اليوم. يعني عندما الجزائر أو النظام الجزائري انخرط في منظمة الأمم المتحدة وأمضى كما قالت الأستاذة على المعاهدات الدولية، هذا يلزم الدولة الجزائرية والنظام الجزائري باحترام هذه المعاهدات، وكذلك يعطي الحق لضحايا هذا النظام أنهم يشتكوا أفعال وخروقات هذا النظام أمام هذه المنظمة. يعني اليوم ما كان لا يخرج علينا السي بالحيمر ويعطينا الدروس في الوطنية، لأنه هو أستاذ حقوق، c'est un professeur en droit et c'est quelqu'un qui maîtrise très bien le droit international، يعرف القانون الدولي، وهو يعرف أن هذه المعاهدات أمضى عليها النظام الجزائري، إذن كان على النظام أن لا يمضي عليه، إذن هو أمضى عليها وقبلها في برلماناته المزورة، إذن يحق لضحايا حقوق الإنسان الجزائريين أنهم يشتكوا أفعال وخروقات النظام الجزائري أمام الهيئات الأممية. هذا ما لم نكن نود الوصول إليه، وهذا ما لا نحبذه أصلا، لأن القضية جزائرية ويجب أن تحل في الجزائر مع الجزائريين. لكن النظام الذي يعذب وليد نقيش، والنظام الذي يعذب كريم طابو، والنظام الذي يعذب إبراهيم دواجي داخل تكنة عسكر، هذا نظام لا يحترم لا قوانين وطنية ولا معاهدات وطنية ولا حتى عرف وطني. اليوم على المحامين في الجزائر، اليوم على وهذا الشيء عنده أهمية. السيدة نبيلة اسماعيل بالك راهي تسمع فيها، يجب il faut se mobiliser, il faut refuser que les Algériens civils soient entendus dans des casernes de l'armée. يجب رفض أن المتهم المدني يكون مسموع داخل تكنة عسكرية، لأنه ما عندوش حق في الدفاع، لأنه ما عندوش حق في الزيارة، ولأنه ما عندوش حق في زيارة الطبيب وفي حماية سلامته الجسدية والدينية. حتى وكيل الجمهورية بيرموراد رايس لا يستطيع دخول تكنات عسكر عنبر تاع المخابرات تاع الأمن الداخلي. كيف نسمح لنا في الجزائر أن تكون هناك منظومة قضائية تسمح باستجواب المدنيين داخل تكنة عسكرية وين أبسط الحقوق الدفاع وأبسط حقوق السلامة غير مضمونة؟ يجب نزع صفة الضبطية القضائية من العسكر، من الأمن الداخلي، وهذا وإلا أن يرجع نظام أو مؤسسة الأمن الداخلي أو جهاز مؤسسة الأمن الداخلي يرجع جهاز أمن مدني وليس عسكري، ما تكونش عنده صفة العسكرية. وين يروح محامي ولا وكيل جمهورية ولا عائلة يلقى عسكر في الكاريطار في دين كلاش يقولوا وين رايح، تقدم لقدام
نشعل فيك النار. سي كوم سا كو سا سباس اوجوردي. طيب ما يحيى مخيوب يعني pour mettre les choses en perspective. ترى ماشي تيكل تامزو سي با البروميير رابور كي كوندان لا سيتياسيون دو droit de l'homme dernièrement وقال البارلمون اوروبيان مي هضره سي كوا لا ديفيرونس دو رابور par les autres rapports est-ce que ça va avoir des effets encore sur la situation comme quoi c'est des rapports اللي عندنا هنا داخل البيرو ça il pouvoir va continuer ces pratiques. L'Algérie, c'est un cas particulier. Parce que il ne faut pas oublier qu'en 99, les généraux décideurs, comme les appelait Aït Ahmed à l'époque, ont fait appel à Abdelaziz Bouteflika pour que Abdelaziz Bouteflika use de ses relations, de ses talents de diplomate, pour sortir les généraux de l'époque des poursuites internationales, des poursuites pénales. C'est pour ça que ils ont tout fait pour écourter, pour d'autres raisons, mais essentiellement celle-là. Ils ont tout fait pour écourter le mandat de Zerouel et ils ont fait appel à Bouteflika qui a réussi avec Qanoun al-Musalaha, Qanoun al-Wiham al-Madani ou al-Musalaha à faire épargner aux généraux algériens des poursuites internationales. Il ne faut pas oublier, لازم ما ننساوش أن الجنرالات الجزائر مرعوبين من المتابعات الدولية. عكس جنرالات مصر. لماذا؟ لأنه جنرالات الجزائر عندهم مصالح كثيرة وكبيرة مادية. ils ont des intérêts énormes eux et leurs enfants يعني هما ولادهم في فرنسا في بريطانيا في بلجيكا في إسبانيا في إيطاليا ويعلمون علم اليقين أنه حتى أنك تهرب دراهمك لدبي ولا الصين ولكن الظروف المعيشية et la qualité de vie qu'ils peuvent avoir en France, en Allemagne, en Italie, en Espagne, en Angleterre, dans l'Union européenne et même les États-Unis et le Canada n'est pas la même que celle qu'ils pourraient avoir à Dubaï, en Chine, en Thaïlande, voire même en Turquie. Donc, ce qui fait que toucher au précaré occidental, pour eux, c'est une ligne à ne pas franchir. C'est pour ça que je pense que cette interpellation de la Commission des droits de l'homme des Nations Unies va faire qu'il y aura un changement dans l'attitude de la police. D'ailleurs, j'écoutais hier sur votre télévision M. Qaddoul Chouicha, syndicaliste et militant des droits de l'homme à Oran, qui a signalé qu'à midi 20, dès la sortie du communiqué des Nations Unies, la police à Oran a fait marche arrière et a laissé les manifestants occuper les grandes artères et les grandes avenues. Donc, c'est pour dire que ce rappel des Nations Unies est une bonne chose pour le Hirak. Par contre, il ne faut pas oublier que, parce que moi, je sais que M. Belhimar, c'est quelqu'un d'intelligent, dans le mauvais sens, et c'est quelqu'un de rusé qui peut jouer sur le mot dès aujourd'hui ou demain. Il va dire ils ont راحوا يشكيوا بين الامم المتحده ابدا كما كان يقول الاخ مزيان كان des rapporteurs l'information circule. Mais il ne faut pas oublier que le régime algérien, le gouvernement algérien présente un rapport annuel sur la situation des droits de l'homme à la Commission des droits de l'homme de l'ONU. Le régime algérien, à travers le ministère du Travail, présente un rapport annuel au Bureau international du travail, BIT, qui est à Genève, sur la situation du monde du travail et les conditions du travail des travailleurs algériens. Donc, يعني أول من يعطي المعلومة للمنظمة الأمم المتحدة هو النظام الجزائري. يعني إذا كان النظام الجزائري اليوم يقول المعارضين ولا ضحايا انتهاكات حقوق الإنسان وعلاش تروحوا للأمم المتحدة، احنا نقدروا نردوا عليه ونقول له أنت علاش تمد رابور كل عام للأمم المتحدة؟ يعني لا أنت راك تقول أنا وطني وأنا الخارج ما يتدخلش فيا، علاش تكلف الدبلوماسية الجزائرية في وزارة الخارجية وفي السفارة الجزائرية في بيرن وفي القنصلية الجزائرية في جنيف باش تكتب دي رابور انويل يعني تقارير سنوية لهذه الهيئات الأممية باش تعطي لهم الوضعية تاع حقوق الإنسان أو الوضعية تاع عالم الشغل للمكتب الدولي للعمل. إذا أول من يخرج المعلومة الجزائرية للخارج هو النظام الجزائري. إذا ما عندنا حتى on a aucun complexe à user, je dis bien à user des mécanismes internationaux de protection des droits des travailleurs et de protection des droits de l'homme pour protéger les militants politiques et pour protéger les militants syndicaux et pour protéger le monde du travail en Algérie. هذا حق وهم يقولوا في دستورهم أن القوانين الدولية والمعاهدات الدولية أسمى من القانون الجزائري، حتى هي أسمى من الدستور الجزائري. هم يقولوا هذا الكلام. Donc nous n'avons aucun complexe
ما عندنا حتى عقده. On a même ربما notre sujet surtout en relation toujours avec la situation des droits de l'homme, les slogans. Ça a créé une grande polémique, les nouveaux slogans في المسيرات المخابرات. يا اخي شوف، انا نقول انه كي نتكلموا على لي سلوغان في المسيرات ونحطوا نفوسنا انه رايحين نجوجيو هذا الحراك ونحكموا عليه ونقيموه، هذا خطأ قوم به بعض الاطراف داخل المعارضه الجزائريه، وقامت به بعض كما سماهم خونا كريم طابو البارح ليزانتيليكتوال بنعكنونيين او كما سماهم النخبه البنعكنونيه، وعنده الحق. انا جو داكور افيك لوي في هذا المصطلح. علاش؟ لانه هذه الشعارات حتى وان كنا قلنا يعني لازم الدوزاج، ولكن هي ردة فعل على فعل. ما تنساوش انه الحراك عام ما خرج، وفي هذاك الحراك اعلن لا اون بوز بوليتيك، ولكن النظام ما دارش لا بوز بوليتيك، ما دارش الهدنه السياسيه، ما دارش الهدنه القمعيه، قاعد يدي الناس، قاعد يحبس الناس، قاعد يعذب الناس، قاعد يتابع الناس. اذا انت كي تدي شاب في عمره 22 سنه وتعذبه بذلك الطريقه ويخرج هو بكل شجاعه كما قالت الاستاذه مقبيله ويشهد في دار شرع، يا رياكسيون اي بي دير. انا شفتها مع بعض اخواننا من التيار العلماني، قال لك سي ان سلوغان دير بوفوار اساسيان. بور مو سي بلي كراف كي دير مخابرات ارهابيه، باسكو بوفوار سا انغلوب تو لي بوفوار اون الجي، سا انغلوب لو ليجيسلاتيف ليكزيكوتيف اي لو جوديسيير. دونك يعني حتى المشرع مجرم قتال، حتى السلطه القضائيه مجرمه في الجزائر. اذا كي نقولوا مخابرات ارهابيه، انا جو بونس كو سي اون ابورتي اون بريسيزيون، يعني باش ما نقولوش انه الجيش قتال، ما نقولوش بليك الجدارميه قتالين ولا ارهابيين، ما نقولوش انه الشرطه ارهابيه، حتى لا نحمل الاجهزه الاخرى عبء ما يقوم به جهاز معين. زيد ضربه ونراهي كذلك، هما علاش هبلوا والناس بدات تفلسف لنا حول هذه الشعارات. 30 سنه هما المخابرات، وكي نقول المخابرات جهاز التوفيق والتوفيق، لانه حتى في المخابرات ماشي كامل الناس مجرمين، وماشي كامل الناس يعذبوا، وماشي كامل الناس عندهم قابليه للتعذيب وللتعدي على المواطن الجزائري، باش نكونوا منصفين. لكن جهاز التوفيق وانا نسميه، والبارح في العاصمه قالوا التوفيق ونزار، يزون تري بيان بريسيزي الحاجه اللي كمان ما نقبلهاش. وندعو اخواني في العاصمه وفي المدن الاخرى، شعار دوله ارهابيه بالكم تزيدوا تعاودوه، لأن الدولة فيها البريد، فيها المدرسة، فيها المصحة، فيها المستشفى، هذه كلها الدولة، والدولة الجزائرية ماهيش إرهابية، حتى وإن أراد النظام أن ينعت الشعب الجزائري والحراك بالإرهاب. لكن المخابرات تاع توفيق قتلت، مخابرات تاع توفيق عذبت، مخابرات تاع توفيق اختطفت، وقعدوا 30 سنة وما كانت عندهم ليكسكلوزيفيتي، ما عرفتش كيفاش نلقاه بالعربية المصطلح هذايا، اكسكلوزيفيتي، يعني كانت عندهم هما وحدهم اللي عندهم الحق ان يقولوا فلان ارهابي، عندهم الحصريه، يعني عندهم الحصريه في استعمال المصطلح، عندهم الحصريه كما يقولوا بالعاميه في العاصمه، عندهم الحصريه باش يمدوا التيكي، انت ارهابي انت ارهابي انت ارهابي. 30 سنه من بعد خرج لهم الشارع قال لهم انتم الارهاب. هذا لو ريتورنمون دو سيتواسيون افي كو خرجوا لنا كما قال كريم طابو، خرجوا لنا النخبه البنعكنونيه والاعلاميين البنعكنونيين والاحزاب البنعكنونيه اللي هبلوا. حتى شفنا حتى السيده لويزا حنون منذ 3 ايام يقول لك هذا الحراك راهم يسيروه طرف ظلامي، وحنا نعرفوا علاقه لويزا حنون مع جنرال توفيق. اذا ان نقولوا، وانا ندعي ان نسميوا الاسماء بمسماتها، حتى لانه حتى داخل جهاز المخابرات هناك من الشرفاء. ملاحظه المخابرات والمخابرات ليست مؤسسه، المخابرات جهاز والمخابرات جهاز واسع فيه الامن الداخلي. حتى داخل الامن الداخلي كاين ولاد فاميليا، وكاين ناس تخاف ربي، وكاين ناس تحترم القانون. ولكن باش هذا الجهاز هذا ما يوليش يكون عنده تجاوزات في المستقبل، لازم نديروا كما قلنا في حركه رشاد التحكم الديمقراطي في القوات المسلحه واجهزه الامن. يعني اولا الحاجه الاولى تنحي الضبطيه القضائيه جهاز الامن الداخلي، ثانيا تمنعوا انه يدخل الناس الكازيرنا ويسجلوهم في كازيرنا، وحتى اذا كانوا الناس عندهم معامله مع الخارج او خيانه في اطار التجسس المضاد، يعني لو كونتر اسبيوناج، يديه في مقر الشرطه القضائيه بعلم قاضي التحقيق ويستجوبوا. بصح باش دير كازيرنا تاع عنتر
وين ما يدخل لا يماه لا باباه لا محامي لا طبيب لا حتى وكيل الجمهوريه، هذا غير مقبول. ولازم اخواننا المحامين يبداو يتحركوا في هذا الموضوع، لانه استجواب المدني داخل تكنه عسكريه يعني راكم تعرفوا واش كاين. صحيح. ماتنون هذه الشعارات انا نقول مليح نسميو توفيق، مليح نسميو نزار، لانه مليح يدوها في ودنهم الكلام تاع البارح، لانه صحافه نزار الجيري باتريوتيك والصحافه اللي حركها جهاز توفيق راهي تتحرك وتخرج الاستقصاليين الجدد او القدم. لكن عندي ميساج، عندي نداء الاخوان العلمانيين والاخوان اليساريين والاخوان الشيوعيين، حذاري وثم حذاري انكم طيحوا في لو بانو دو لا مانيبيولاسيون تاع لي سيرفيس اللي راهم يحاولوا يقولوا لكم ان هذا الحراك تاع الاسلاميين او هذا الحراك استفردوا به الاسلاميين او هذا الحراك حركه رشاد او اسلاميين اخرين اللي راهم يسيروا فيه من وراء. هذا الحراك شعبي، حراك وطني، حراك متنوع الالوان، فيه كل الالوان السياسيه. وهذا ما يقوله الجزائريون منذ البدايه. لاحظنا الجمعتين الاخيرتين عزوف بعد الطبقه المتوسطه وعزوف بعد الطبقه البرجوازيه وحتى الاعلاميه من الخروج للشارع. انا ادعو اخواني للعوده للشارع، لانكم عزوفكم على الشارع سوف يعطي فرصه ويعطي حجه للنظام لقمع الشارع ووصف الشارع بانه ارهابي. هذه الفرصه تاع الحراك تاع 2019 حتى 2021 لن تعوض. يعني ما نزلناش نغلطوا الغلطه تاع 92 وين بعض اخواننا العلمانيين وبعض اخواننا حتى الاسلاميين فرحوا لتدخل الدبابه لما سموه في ذلك الوقت بانقاذ الجمهوريه. Il ne faut pas déserter la rue, restez dans الحراك, imposez vos slogans, imposez جزائر حره démocratique, imposez le débat sur les libertés, imposez le débat sur la constitution, mais soyez avec votre peuple. N'écoutez pas et ne faites pas l'objet de manipulation de عنتر ou de Pnacnoun au détriment des intérêts de l'avenir de ce تنمي ذيك مسيحية مخيبة هذا مغنى الساتيتيون دبارة ومسون راشد سفر ستنمية تمقراض أنا مكيد ناعت سنوكيد